كتير مننا يعرف شارع شريف و26 يوليو وطلعت حرب وعماد الدين، ولو عايز يروح من شارع لشارع تاني بيستخدم الشوارع الرئيسية دي. لكن عمرك اتمشيت في دهاليز وشوارع وسط البلد الفرعية والجانبية؟ هو ده اللي هنعمله مع بعض النهاردة. فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. احنا دلوقتي موجودين في شارع التحرير، وهنبدأ رحلتنا المتنوعة من جزء من شارع الفلكي، الشارع الطويل والممتد من شارع محمد صبري أبو علم لغاية شارع أمين سامي، يعني بيمتد من وسط البلد ولغاية المنيرة في حي السيدة زينب. زي ما حضراتكم شايفين احنا موجودين في ميدان باب اللوق بعماراته المميزة جدا. هندخل اهو بقى على شارع الفلكي من الجزء اللي احنا هنزوره النهاردة. هدفي من حلقة النهاردة ان احنا نعرف ازاي نتمشى في وسط البلد، ونعرف ازاي نوصل من شارع لشارع عن طريق الطرق الفرعية واللي بتسهل الطريق جدا، بدل ما تستخدم على طول الشوارع المشهورة لكنها بتكون ابعد. كمان جوه الشوارع الفرعية دي بيكون في معالم وكنوز مستخبية زي ما هنشوف مع بعض. اللي موجود على يمنا دلوقتي ده المبنى الحرم اليوناني، اللي هو يعتبر اول حديقة للتكنولوجيا والابتكار في القاهرة، ملتقى كده لرجال الاعمال والتكنولوجيين والمبدعين على عرض افكارهم. يمكن بس هنستنى الراجل اللي بيعدي، ربنا يكرمه ويرزقه يا رب ويحفظ بنته، قولوا امين. احنا دلوقتي بقى داخلين من شارع الفلك اهو على تقاطع شارع محمد محمود، واللي لو دخلنا منه يمين هنروح على ميدان التحرير، ولو دخلنا شمال هنروح على شارع محمد فريد. يمكن شارع الفلكي ما اقدرش اخده كله لانه مختلف في الاتجاهات، في اجزاء كتير منه اتجاهات مختلفه، لكنه بيمتد زي ما قلنا من شارع محمد صبري ابو علم لشارع امين سامي. زي ما قلنا المبنى اللي على يميننا كان مدرسه الفلك الاعداديه، والمبنى اللي على شمالنا ده هو مدرسه الفرير المشهوره هنا في باب اللوق. المدرسة دي واحدة من 6 مدارس شايلة اسم فرير دي لاسال، 4 في القاهرة و2 في اسكندرية. كمان على يميننا المبنى اللي فيه مسرح الفلكي، وجزء من مبنى للتعليم المستمر للجامعة الأمريكية. واحنا خارجين اهو على شارع الشيخ ريحان، وامتداد شارع الفلكي في الجزء اللي زي ما حضراتكم شايفينه في وشكم دلوقتي ده هيكون عكس الاتجاه بغض النظر عن العربية اللي دخلت دي، فهكتفي بالجزء ده. وخرجنا بالفعل على شارع الشيخ ريحان، وهنروح من هنا من عابدين من شارع الشيخ ريحان لشارع تاني. طيب لو انت كنت في شارع رمسيس زي ما احنا موجودين دلوقتي وعايز تروح على شارع طلعت حرب، فلو ما تعرفش الطرق كويس كنت هتكمل لشارع 26 يوليو وتدخل من هناك من اول شارع طلعت حرب. طب وليه ما تدخل زي ما دخلنا كده من شارع معروف، وهو اسمه معروف وهو فعلا شارع معروف. في الجزء اللي احنا فيه هتحس انك دخلت كده جوه ورشة تصليح عربيات، عدد كبير جدا من الورش ومحلات قطع الغيار موجودة في الجزء ده، ومعظم الوقت بيبقى زحمة. شارع معروف بقى هناخده من اوله لاخره من شارع رمسيس لشارع طلعت حرب. زي ما حضراتكم شايفين الشارع كله ورش ومحلات قطع غيار، وهيقابلنا ويتقاطع مع شارع معروف دلوقتي شارع شامبليون المشهور برضو بورش تصليح العربيات. يمكن على يمنا دلوقتي معلم مهم من معالم شارع معروف وشارع شامبليون، وهو كشري ابو طارق الشهير، واللي يمكن كلنا عارفينه في الغالب جينا واكلنا عنده قبل كده. مميز جدا المحل ده، والكشري بتاعه برضو مختلف. موجود في المنطقة هنا مسجد باسم الشيخ معروف، وكان تلميذ للشيخ عراقي اسمه معروف الكرخي، وهو منه جه الاسم بتاع الشارع اللي احنا بنزوره النهاردة. زي ما حضراتكم شايفين بقى الزحمة دايما بتبقى موجودة في الجزء ده، وهو مع تقاطع شارع معروف مع شارع شامبليون، وده بسبب الورش الكتيرة اللي موجودة في المكان هنا. طبعا لو كنا دخلنا من شارع شامبليون كنا هنروح على ميدان التحرير، ولو دخلنا منه شمال كنا هنوصل لشارع 26 يوليو عند دار القضاء العالي. لكن احنا سرعنا الصورة شوية وكملنا طريقنا جوه شارع معروف، والجزء اللي احنا بقينا فيه يمكن اهدى نسبيا من الجزء الاول. يعني كل ما نقرب من شارع طلعت حرب الشارع بيكون اهدى رغم وجود الورش دي. لكن لو رفعت عينيك لفوق وانت ماشي في شارع معروف، وخاصة في الجزء ده هتلاقي مجموعة من العمارات المميزة جدا، وخاصة العمارة اللي موجودة على يميننا دلوقتي. يعني الطراز المعماري للعمارة حاجة خيالية فعلا. العمارة فيها فندق هوست جرام وفندق 3 نجوم، لكن موقعه مميز بالفعل.
احنا من شارع معروف هنخرج مباشرة زي ما حضراتكم شايفين كده على شارع طلعت حرب، الشارع التجاري يعني بشكل كامل تقريبا، مليان محلات ملابس وأحذية، وفي مول طلعت حرب المشهور، وعدد كمان من السينمات زي سينما مترو وسينما ميامي وسينما راديو اللي هتكون على يمنا مباشرة أول ما ندخل على شارع طلعت حرب، وهي في المبنى اللي موجود على يمنا دلوقتي. هنسيب بقى شارع طلعت حرب وممر بهلر اللي موجود على شمالنا دلوقتي ونروح نزور شارع تاني. احنا دلوقتي بقى موجودين في شارع محمد صبري ابو علم، وعايزين نروح على باب اللوق بسهوله جدا، ومن جنب مبنى وزاره الاوقاف القديم اللي موجود على شمالنا دلوقتي، واللي زي ما قلنا هنقول على كل مباني الوزارات المبنى القديم عشان تقريبا كل الوزارات اتنقلت للعاصمه الاداريه الجديده. دخلنا بقى شارع مظلوم واللي بيربطنا من هنا بشارع البستان، واللي هو من اهم معالم وزاره الاوقاف اللي مش على شمالنا دلوقتي. وكمان في معلم مهم جدا وهو العماره اللي على يميننا واللي بيسموها عماره انور وجدي، واللي ليها حكايه عجيبه انه كان في حياته دايما حلمه انه يكون صاحب ملك، وفعلا بنى العماره دي في شارع مظلوم، لكنه مات قبل ما يسكن فيها او حتى قبل ما يستمتع بفلوس ايجار شققها. احنا عدينا تقاطع شارع هدى شعراوي اللي كان بيتقاطع مع شارع مظلوم، هو شارع صغير زي ما حضراتكم شايفين. وقبل ما نخرج منه فمظلوم هو احمد مظلوم باشا اللي كان سياسي وقاضي مصري، وكان رئيس لمجلس النواب، وكان وزير للأوقاف في وزارة سعد زغلول. يمكن ده السبب في تسمية الشارع بشارع مظلوم اللي هو كان جنب وزارة الأوقاف. خرجنا على شارع البستان وهنسيب ميدان باب اللوق ونروح نزور شارع تاني. احنا دلوقتي موجودين في شارع رشدي باشا او شارع الساحة في عابدين، وهندخل مباشرة للشارع الشمال هنا، واللي بدايته بتكون يمين من شارع محمد صبري ابو علم، لكن يمكن الجزء ده مقفول حاليا. هنمتد الشارع معانا لغاية ما نوصل لشارع عبد الخالق ثروت، وهنعدي تقاطعات الساحة زي ما شفنا وشارع بنك مصر وشارع قصر النيل لحد ما نوصل لشارع عبد الخالق ثروت. زي ما حضراتكم شايفين الدخول لأعماق الشوارع الفرعية هنا في وسط البلد شيء مختلف، وبيسهل فعلا الوصول لمناطق كتيرة. لو استخدمت بس الشوارع الرئيسية عشان توصلها كنت هتتعب بشكل كبير. كمان بنتفرج على أنماط البنى للعمارات واللي في الشوارع الفرعية يمكن ما يختلفش كتير عن العمارات في الشوارع الأشهر، يعني كان الاهتمام بالذوق والجمال ما بيتجزأش. في يمكن عملية دهان للعمارات التاريخية هنا، واللي أتمنى أنه يتعمم على مستوى الجمهورية عشان نرجع للقاهرة جمالها ورونقها الرائع واللي بيتناسب مع تاريخ المدينة الكبير. احنا دلوقتي في تقاطع شارع جواد حسني مع شارع قصر النيل، واللي لو دخلنا يمين هنروح على ميدان مصطفى كامل، ولو دخلنا شمال هنروح على ميدان طلعت حرب. لكن احنا هنكمل طريقنا في اعماق شارع جواد حسني. يمكن جواد حسني ده كان واحد من ابطال المقاومة الشعبية في مصر اثناء العدوان الثلاثي على مصر سنة 56. كان طالب في كلية الحقوق جامعة القاهرة، واتطوع في كتيبة الجامعة اللي انضمت للمقاومة الشعبية. يعني رحم الله كل شهداء مصر. طبعا وانا بحكي كده كنا بنستمتع بشكل العمارات المميزة هنا وبشكل بسمات الشوارع الجانبية في وسط البلد. هتلاقي فيها بعض الخدمات الشعبية، يعني قهوة بلدي مع محل سندوتشات، مع عربية فول في بعض الأحيان، أو سندوتشات تانية مع محلات خدمية، ترزي، مكوجي، حاجات شبه كده. خرجنا من شارع جواد حسني وزي ما حضراتكم شايفين بقى خرجنا على شارع عبد الخالق ثروت في اتجاهنا لميدان الأوبرا على طول، وهننتقل من المكان هنا عشان نزور شارع تاني. احنا بقينا موجودين في شارع طلعت حرب وعايزين نروح على شارع رمسيس، فهناخد الشارع اللي بعد مول طلعت حرب اللي موجود على يميننا دلوقتي، وهو الشارع اللي بيمتد من هنا من شارع طلعت حرب وبيوصلنا لشارع رمسيس، واسمه شارع عبد الحميد سعيد. وهو ده الشارع اللي دخلناه دلوقتي. والراجل ده كانوا بيسموه جيفارا المصري، وكان من الزعماء الوطنيين اللي حاربوا ضد الاحتلال. شارع هنا موجود فيه سينما اوديون هتقابلنا على شمالنا دلوقتي، هتلاقوا فيه مجموعه من القهاوي واللي بتخدم الورش الكتير الموجوده في شارع شامبليون، واللي بيتقاطع مع شارع عبد الحميد سعيد زي ما حضراتكم هتشوفوا دلوقتي. كمان من المعالم الرئيسية في الشارع هنا العمارة اللي على ناصيته مع شارع رمسيس، وهي عمارة اسمها موشوفسكي. والعمارة دي هتكون هي العمارة اللي قبل ما نخرج على شارع رمسيس مباشرة، ودي كان بناها رجل أعمال أمريكي حب يستقر في مصر سنة 1898، وكلف مهندس نمساوي إنه يصمم العمارة عشان يديها هدية لخطيبته عشان توافق تعيش معاه في مصر، وعمل تصميم عجيب للعمارة. لكن بعد ما اتبنت كانت خطيبته سابته وراحت مع رجل أعمال تاني للأرجنتين واتجوزته، وهي العمارة اللي على يميننا دلوقتي
دلوقتي. ساعتها موشوفسكي فقد ثقته بالستات وخلى نحات امريكي يعمل الشكل اللي حضراتكم شايفينه في الصوره قدامكم دلوقتي، عباره عن فتى وفتاه وهم في حاله انفصال بعد خصام وعشق. كل الناس لغايه الستينات كانوا بيسموها عماره النمري، لان كان فيها 4 نمور كده بيطلوا من فوق السطوح. خرجنا من شارع عبد الحميد سعيد وبقينا موجودين في شارع رمسيس، وهنروح من هنا ونزور شارع تاني. احنا دلوقتي موجودين في شارع القصر العيني، وهنزور مع بعض شارع يوسف الجندي المتفرع من شارع الشيخ ريحان، واللي احنا دخلناه دلوقتي زي ما حضراتكم شايفين. على شمالنا مبنى الجامعة الأمريكية في التحرير، وعلى يميننا المجمع العلمي المصري. وبعد المجمع العلمي المصري المبنى اللي حضراتكم شايفينه على يميننا دلوقتي ده كان مبنى وزارة التضامن الاجتماعي القديم قبل ما تتنقل للعاصمة الإدارية الجديدة. هندخل مباشرة بقى للشارع اللي قدام الوزارة، واللي زي ما حضراتكم هتشوفوا دلوقتي قدامه مبنى قديم أو قصر قديم كده، واللي موجود فيه مدرسة القرابية الإعدادية للبنين. يعني قصر فخم، لكن يعني آثار الزمن باينة عليه جدا. كان موجود فيه مدرسة المحاسبة والتجارة العليا في وقت من الأوقات، واللي هي اتحولت لكلية التجارة جامعة القاهرة بعد كده. المدرسة دي اتخرج منها الكاتب إبراهيم عبد القادر المزني والزعيم مصطفى كامل والمفكر محمود شاكر والدكتور محمد أبو الغار. بعديها مباشرة وعلى يمنا بتلاقوا مدرسة الحويات الثانوية لكن للبنات، واللي موجودة برضه في قصر الباشا تركي اسمه الحوياتي باشا، وتحول لمدرسة للبنات هي اللي موجودة على يمنا سنة 1944. موجود بقى على شمالنا مدرسة ليسيه الحرية، يمكن المدرسة الفرنسوية هنا مبناها فخم جدا، وكان يعني مصمم المبنى ده معماري فرنساوي شهير. احنا لسه موجود في شارع يوسف الجندي زي ما حضراتكم شايفين، وهيقابلنا مباشرة دلوقتي تقاطع شارع محمد محمود مع شارع يوسف الجندي. لو دخلنا شمال هنروح لميدان التحرير، ولو دخلنا يمين هنروح على شارع محمد فريد. لكن احنا هنعدي الجزء ده، وبيكون على يميننا بعد ما نعدي الجزء ده ونكمل في شارع يوسف الجندي هو الحرم اليوناني بتاع الجامعة الأمريكية. والجزء اللي احنا ماشيين فيه هتلاقوه مليان بمحلات الاتصالات والالكترونيات، لان احنا طالعين على شارع التحرير في الجزء ده. وفي الجزء ده من باب اللوق اللي موجود محلات دش ومحلات كاميرات مراقبه ومحلات مستلزمات الكمبيوتر منتشره جدا في الجزء اللي احنا موجودين فيه. شارع يوسف الجندي بيمتد امتداد اخر في الاتجاه الاخر لغايه ما يوصل لشارع محمد صبري ابو علم، لكن الجزء اللي جاي او اللي في الوشنا ده بيكون في الاتجاه الاخر. فانا هكتفي بالجزء ده اول ما نطلع على شارع التحرير، وهننتقل عشان نزور شارع تاني من الشوارع الجانبية والشوارع الفرعية المميزة جدا في منطقة وسط البلد. احنا بقى بقينا موجودين في شارع قصر النيل، وعايزين ناكل ايس كريم من عند العبد. ايوه، العبد اللي في شارع طلعت حرب. طيب بدل ما هنرجع لورا ونروح من الميدان ونفضل ماشيين حبة كتير في شارع طلعت حرب، هنروح ازاي بقى؟ هندخل من الشارع اللي على ناصيته الراجل بتاع الفشار ده، اللي هتلاقيه يمكن واقف هنا معظم الوقت. الشارع اللي دخلناه دلوقتي ده هو شارع البورصة الجديدة، وهو الشارع اللي على ناصيته مباشرة هتلاقوا حلوان العبد. وشارع بيربط، هو شارع صغير زي ما حضراتكم شايفين، وبيربط ما بين هنا وما بين شارع طلعت حرب. ورغم انه شارع صغير لكن هتلاقوا ان هو مليان بمحلات تجاريه كتير، وموجود فيه بنك ابو ظبي الاسلامي اللي موجود على يميننا دلوقتي. والجزء اللي احنا فيه عامة بيتقال عليه مربع البورصة، وخاصة الجزء بتاع شارع الشريفين وشارع علوي وشارع القاضي الفاضل. زي ما حضراتكم شايفين المحلات التجارية يعني هي امتداد كده لشارع طلعت حرب، الشارع التجاري المشهور اللي موجود هنا. بتمتد بقى في الشوارع الجانبية، ويمكن حتى الشوارع الجانبية دي بتلاقوا فيها مجموعة من المحلات اللي أسعارها بتكون أقل بكتير من الشوارع الرئيسية زي شارع طلعت حرب وشارع 26 يوليو. هنخرج مباشرة من قدام تاون تيم وتاي هاوس اللي موجود في شارع طلعت حرب، ومن شارع البورصة الجديدة. أتمنى أن انتم تكونوا مستمتعين معايا بشوارع وسط البلد الفرعية. خرجنا بالفعل على شارع طلعت حرب، وعلى يميننا شارع معروف، وعلى شمالنا ممر بهلر، وهننتقل من هنا عشان نزور شارع تاني. احنا بقى رجعنا على شارع التحرير وفي ميدان باب اللوق، وعلى يميننا سوق باب اللوق القديم، وهندخل من جنبه لشارع هيعدي بينا مناطق كتير من هنا في باب اللوق.
وهتكمل معانا لحد السيدة زينب في شارع محمد عز العرب أو المبتدئين. احنا موجودين في شارع منصور واللي ليه سمات كتيرة على طول الشارع. البداية هتلاقي محلات خضار وفاكهة وقهاوي، والأرض الفاضية اللي موجودة على شمالنا دي كان فيها سينما صيفي زمان كان اسمها سينما ري، وتهدد دلوقتي قدامها كده رضا بتاع المكرونة الشهير هنا. من بعد السينما وقبل ما نوصل لتقاطع الشارع محمد محمود هنلاقي على شمالنا سنترال باب اللوق. كان في واحد هنا مشهور جدا بيبيع المجلات والجرايد، ايام الجرايد ما كان ليها ناس بتحبها وبتيجي تشتريها بالليل من الطبعة الاولى عشان الناس تعرف الاخبار قبل غيرهم، يعني كانت ايام. احنا دلوقتي في تقاطع شارع محمد محمود مع شارع منصور، والمبنى اللي على يمنا ده مبنى الضرايب في عابدين، والجزء اللي جاي من الشارع زي ما حضراتكم شايفين اصبح اتجاهين واصبح اهدى بكتير من الجزء الاول. عايز اقول لكم ان الشارع هنا ليه قيمه تاريخيه كبيره. كان الخديوي اسماعيل بناه على الطراز الفرنساوي لما كان بيحلم ان القاهره تبقى قطعه من اوروبا. بنى في الشارع هنا 3 قصور اتحولوا لوزارات، وزاره الانتاج الحربي والتربيه والتعليم والصحه، قبل ما يبقوا مباني قديمه ويتحول الوزارات دي للعاصمه الاداريه الجديده. زي ما حضراتكم شايفين الفيلا او القصر اللي كان موجود على يميننا دلوقتي وفي تقاطع شارع منصور مع شارع الشيخ ريحان، هو كان فيلا لواحد اسمه محمد فايدي باشا، كان وزير للاوقاف ومحافظ للبحيره في وقت من الاوقات. كمان كان على الناصية ناحية الشمال مبنى وزارة الداخلية القديم قبل ما تتنقل للتجمع. تلاقوا طول ما احنا ماشيين في الشارع هنا بقايا لفلل وقصور قديمة بتحارب عوامل الزمن. احنا كده داخلين على تقاطع جديد مع شارع منصور وهو شارع مجلس الشعب الشهير. لو دخلنا يمين من هنا نروح على شارع القصر العيني، ولو دخلنا شمال هنروح على ميدان لازغلي. لكن احنا عدينا الشارع وبنكمل طريقنا في شارع منصور. سمات الشارع في الجزء ده بقى هتختلف شويه، هتلاقي تقريبا كل حاجه اتحولت لسعد زغلول، محطه مترو سعد زغلول، شارع سعد زغلول، ضريح سعد زغلول، وحتى شارع صفيه زغلول مراته. تلاقي سوق خضار كده، وكل الشوارع اليمين بتودينا لشارع القصر العيني، والشمال بتودينا لشارع نبار ومنه لشارع خيرت. اسم الشارع راجع لواحد من شخصين، منصور فهمي اللي كان واحد من الفلاسفه والادباء المشهورين، او شفيق منصور اللي كان من اقطاب حزب الوفد والحزب الوطني في فتره مهمه من تاريخ مصر. احنا لسه ماشيين زي ما حضراتكم شايفين في شارع منصور، واللي قلت لحضراتكم انه بيربط ما بين ميدان باب اللوق وشارع المبتدئين اللي رايحين ليه في السيده زينب. يعني انت مش محتاج تلف عشان توصل لهنا، ادخل مباشرة من شارع منصور ووصل لهنا لميدان او لحي السيدة زينب بسهولة. على شمالنا دلوقتي مستشفى المنير العام، وهو برضو من المعالم الرئيسية لشارع منصور، وهنخرج منه مباشرة لانه بقى على يميننا وشمالنا شارع محمد عز العرب او شارع المبتدئين، ومن شارع المبتدئين وفي اتجاهنا اللي رايحين فيه لشارع القصر العيني، ومن حي المنيرة او منطقة المنيرة اللي موجودة في حي السيدة زينب. هني حلقتي النهارده، واتمنى ان الحلقه تكون عجبتكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير، وده مهم جدا. ما تنساش تعمل لايك، وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.